صوتك رفيع، ما بتحبش تسمع صوتك بعد ما بيتسجل، أو عايز تلعب بصوتك وتلون فيه وتطلع منه نبرات مختلفة. لو عندك مشكلة من ال3 مشاكل دول شوف الفيديو لغاية آخره. بس ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة علشان يوصلك الفيديوهات الجديدة، وكمان ما تنساش تكتب في التعليقات على الفيديو ده حابب نتكلم في ايه الفيديو الجاي. تغيير طبقة الصوت، ودي محتاجة شوية تركيز، فأرجوكم ركزوا معايا. أولا، إيه هو الصوت؟ الصوت هو عبارة عن تردد بيتم إنتاجه في صندوق الصوت الخاص بيك. صندوق الصوت الخاص بيك اللي هو بيتكون من الحنجرة والحجاب الحاجز اللي بيضغط على الرئة عشان تطلع هواء، فبيطلع للقصبة الهوائية، بيعدي على الحنجرة الأول، بيطلع للقصبة الهوائية، عبارة عن صوت مش متشكل، بعدين يبدأ يدخل في تجويف الفم والأنف يتشكل في الحروف. يعني لو أنا عديت الصوت من غير ما ياخد أي تشكيل لأي حرف هيطلع أنا كده مش عارف أنا بقول حرف إيه. ليه؟ لأن اللسان والتجويف نفسه ما شكلوش. لكن ممكن تبقى را. ليه؟ لأن لساني اهتز. فدي منطقة تشكيل الحروف، ودي اللي بتتحكم، أو الأحبال الصوتية هي اللي بتتحكم في التردد اللي هيتقال بيه الحرف. حرف القاف لما أنا بقوله بيكون مختلف عن لو صوت تاني هيقوله. ممكن يبقى صوتي أنا أتخن شوية، ممكن يبقى الصوت التاني أرفع شوية، ممكن يبقى الصوت التاني ده أتخن من صوتي، ممكن أنا صوتي يكون أرفع منه، وهكذا. طب ده بيرجع لإيه؟ ده بيرجع لأحبالك الصوتية، وهي بتتحرك كام ذبذبة كل ثانية. بمعنى إن على قد حركة الأحبال الصوتية كل ثانية، والحبال الصوتية بالمناسبة هم عبارة عن حبلين 2 بس، مش مجموعة حبال غسيل، يعني حبلين 2 لما بيقربوا من بعض ويبدأوا يهتزوا بيطلع الصوت، لما بيبعدوا عن بعض فما فيش أصوات بتطلع. طيب، هل الأحبال الصوتية كلها بتتحرك بنفس الحركة أو بنفس السرعة؟ لا، ربنا خلق كل واحد فينا ليه تردد معين، بمعنى ان احبالك الصوتية بتتحرك بتردد مختلف عن احبالي الصوتية. لو احبالك الصوتية بتتحرك بتردد سريع او بعدد حركات في الثانية الواحدة اسرع من عدد الحركات اللي بتعملها حنجرتي انا او احبالي الصوتية في الثانية الواحدة، فانت صوتك هيكون ارفع من صوتي. ليه؟ علشان انت بتتحرك اسرع، وكل ما التردد زاد كل ما الصوت بقى حاد اكتر او رفيع اكتر. طيب، ليه بقى انت بتتحرك اسرع وانا بتحرك ابطأ؟ الموضوع راجع لكثافة الاحبال الصوتية والطول الاحبال الصوتية. طيب، انا ليه احبالي الصوتية اتخن من احبالك الصوتية؟ والله الموضوع بيرجع لمرحلة التكوين او لمرحلة البلوغ. في مرحلة الطفولة، تعالوا ناخدها من مرحلة الطفولة. في مرحلة الطفولة بتلاقي الاطفال كلهم صوتهم زي بعض. يعني الطفل صوته او الولد صوته هتلاقيه قريب جدا لصوت البنت، لان حنجرتهم لسه ما اكتملتش او لسه ما نضجتش واخدت شكلها النهائي. طيب، بتبدا تكمل امتى؟ بتبدا تكمل في مرحله البلوغ واستقرار الهرمونات في الجسم. كل ما زادت هرمونات الذكوره كل ما كانت الاحبال الصوتيه سميكه اكتر، وكل ما كانت حركتها ابطا، وكل ما كان الصوت اغلظ او ارخم او اعمق. لكن لو كانت هرمونات الذكورة أقل فهتلاقي الحبال الصوتية أرق، فهتلاقيها ما بتطلعش نغمات منخفضة، لا بتطلع نغمات حادة أو رفيعة. لغاية هنا احنا عرفنا السبب اللي بيخلي بعض الناس صوتهم رفيع وبعض الناس التانية صوتهم تخين. لكن هل ممكن صوتي أنا الرخيم ده ينتج صوت رفيع أو حاد؟ ممكن. وهل ممكن الصوت الحاد ينتج نغمة أغلظ؟ ممكن. إزاي؟ بمعيار تاني، وهو تغيير طول الحبل الصوتي. الموضوع عامل زي الآلات الوترية، ليها مجموعة من الحبال وكل حبل ليه كثافة. كثافة الحبل أو الوتر الموجود في الآلة بيدينا مؤشر للصوت اللي هيطلع منه، ولكن أنا أقدر بإني أشده شوية فكثافته تقل فيطلع نغمة أعلى، ولكن برضه في رينج محدود، وإلا لو اتشد زيادة عن اللزوم هيتقطع، أو لو ارتخى زيادة عن اللزوم مش هيطلع صوت.
نرجع تاني بقى لأحبالنا إحنا الصوتية. هل إحنا بنقدر نتحكم في شدة الأحبال الصوتية؟ زي ما إحنا شايفين في الفيديو اللي هيطلع دلوقتي ده. النغمة لما كانت رخيمة كانت الأحبال الصوتية قصيرة. ليه؟ لأن هو رخاها فبقت أغلظ وأسمك من الطبيعي فطلعت صوت رخيم. لكن لما رجع شد أحباله الصوتية فهتلاقيها بقت أطول شوية، طلعت النغمة حادة أكتر. ده اللي بيحصل بالظبط. فأنت لو حابب أو لو عايز تغير في نغماتك الصوتية فيما يعرف بالمساحة الصوتية. المساحة الصوتية هي مجموعة من النغمات أو الترددات اللي تقدر تأديها فوق الصوت اللي ربنا وهبهولك شوية، فبيبقى الصوت أرفع من اللي ربنا اداهولك بشوية، أو أتخن من اللي ربنا اداهولك بشوية. واخواتنا المطربين اللي بيستغلوا صوتهم او المقرئين اللي بيستغلوا صوتهم في الاداء او الغناء بيقدروا ان هم يغيروا التردد ده او الطول ده او السماكه دي بنعومه من نغمه لنغمه زي ما هتسمعوا كده. ده جزء من السلم الموسيقي اللي بيمشي عليه المطرب أو المنشد أو اللي بيأدي. كل 7 درجات من درجات السلم الموسيقي دي بنسميها أوكتاف، وبتتحدد مساحة الصوت بأوكتاف أو 2 أوكتاف أو 3 أوكتاف. وطبعا كل ما زادت مساحة الصوت كل ما كان الصوت ده أقيم وكان أفضل ويقدر يأدي أغاني أكتر أو يأدي ألحان أفضل وأحسن من صوت مساحته ضيقة. وده اللي يفسر لنا ان فلان ده مساحة صوته عريضة او فلان ده مساحة صوته على قده او محدودة وهكذا. طيب الخلاصة دلوقتي علشان انا اخلي صوتي يتغير اعمل ايه؟ بسهولة شديدة جدا انت محتاج تعرف مساحة صوتك فين. طب ايه هي مساحة صوتي؟ مساحة صوتك هو النغمات اللي تقدر تأديها وانت مرتاح. بمعنى ايه؟ انا اقدر اتكلم معاكم دلوقتي بصوت رخيم، لكن لو حاولت أتكلم بصوت أدخن ما بقاش صوتي ولا أنا مرتاح. ودلوقتي أنا بتكلم بصوتي الطبيعي، بس ممكن أتكلم بصوت حاد أكتر شوية، ولو اتكلمت أكتر شوية لا هتعب. هنا بعد شوية ممكن أفقد صوتي، زي ما تبقى بتصرخ لفترة طويلة فتلاقي صوتك اتحاش أو ما بقاش بيطلع. الخلاصة انك محتاج تعمل مجموعة من التجارب على نغمات صوت مختلفة وتشوف انت مرتاح فين. طيب هل انا محتاج تدريب فوكاليز؟ لو هتغني انت محتاج تدريب فوكاليز. طب هل هينفعني في الفويس اوفر؟ لا مش هينفعك في الفويس اوفر ولا هينفعك في الاذاعة. كتير جدا من الناس ما بتحبش تسمع صوتها بعد ما بيتسجل، وده راجع لسبب يمكن بعضنا مش واخد باله منه. الطبيعي ان الصوت بيتنقل في الاجسام الصلبة زي الخشب كده، وفي الهواء زي ما انا بتكلم، ولو حد قاعد قدامي هيسمعني عن طريق التضغطات والتخلخلات اللي بتمشي في الهواء لغاية ما توصل لأذن المستمع او للميكروفون اللي بيسجل. المشكلة ان انت بتسمع صوتك بشكل مختلف عن اللي الميكروفون بيسمعه، سواء ميكروفون الاستوديو او ميكروفون الموبايل او ودن اللي بيسمع، لان كلهم بيسمعوا صوتك عن طريق انتقاله في الهواء مش عن طريق انتقاله في اجسام صلبة زي ما وضحنا من شوية. فحضرتك بتسمع صوتك اللي بيتنقل داخليا في العظم لغاية ما بيوصل للأذن من الداخل. ولو عايز تسمع الصوت ده سد ودنك وابدأ اتكلم، اللعبة اللي كنا بنلعبها كلنا واحنا صغيرين. أما لو حابب تسمع الصوت اللي بيتنقل للناس أو اللي الناس بتسمعه عن طريق الهواء فهو بالظبط نفس الصوت اللي انت بتسجله في الاستوديو أو بتسمعه لما بتسجل رسالة بصوتك لأي حد على الموبايل. الفكرة انك بتسمع تركيبة من الصوتين، الصوت اللي بيتنقل في الأجسام الصلبة والصوت اللي بيتنقل عن طريق الهواء ويرجع تاني يوصل لودنك. المشكلة اللي بتحصل إنك طول عمرك متعود تسمع صوتك بشكل، لكن لما بتيجي تسمعه بشكل تاني أو ناقص جزء فهنا بتستغربه وأحيانا بتنكره، رغم إن كل اللي حواليك بيقولوا لك إن لأ هو ده صوتك اللي إحنا متعودين نسمعه، لكنك ما بتحسش إن هو ده صوتك. الموضوع راجع لطبيعة انتقال الترددات منك للشخص، سواء
وسيط زي التليفون أو زي الميكروفون، أو مباشر منك ليه مباشرة، أنت بتتكلم وهو بيسمعك. أحيانا الصوت بيتغير ببعد المسافة، ولكن التغيرات دي بتبقى تغيرات بسيطة جدا احنا يمكن ما بنلاحظهاش، لأن في مجموعة من الترددات بتفقد طاقتها بالمسافة أو ما بتقدرش تنتشر لمسافات بعيدة، ودي تحديدا الترددات المنخفضة في صوتك أو الصوت الغليظ أو الرخيم. نرجع تاني اللي كنا بنقوله من شوية، طبيعة انتقال الصوت. الصوت اللي بيتنقل في الأجسام الصلبة هو الصوت الرخيم أو الصوت الغليظ، أو أتخن طبقة في صوتك هي اللي بتتنقل في الأجسام الصلبة أو في العظم لغاية ما بتوصل لودنك. فأنت بتتعود تسمع صوتك رخيم أو غليظ نوعا ما عن اللي بتسمعه لما بيتسجل. لكن لما بتيجي تسجل صوتك ده اللي بيتنقل داخليا اللي هو فيه اللو فريكوانسي الخاصة بيك ما بيتنقلش للميكروفون، فده اللي بيخليك تحس ان صوتك رفيع شوية عن اللي انت متعود عليه. طيب الحل ايه؟ الحل ان انت تقبل صوتك وتتعايش معاه، لان كل الناس بتسمعه كده من ساعة ما بدأت تتكلم او من ساعة ما بدأوا يسمعوك. لحد هنا خلص الفيديو، اتمنى تكونوا استفدتوا، ولو في اي سؤال اكتبوا لي في التعليقات، واكتبوا لي برضو في التعليقات انتوا حابين الفيديو الجاي يكون عن ايه. هل يكون عن الموهبة ولا يكون عن تدريب من التدريبات الهامة لجمال الصوت؟ ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة علشان توصلكم كل الفيديوهات الجديدة، وتعملوا لايك للفيديو طبعا لو استفدتوا، وتعملوا له شير لحد انتوا حاسين ان هو ممكن يستفيد. سلام.